هل استيقظت يوما وجلست على حافة السرير واضطررت إلى تنظيف حلقك قبل أن تتمكن حتى من تحية شخص ما بصباح الخير؟ مرة، مرتين، 10 مرات. مخاط سميك ولزج وغير متحرك. تشرب الماء، تسعل مرة أخرى، تستمر في إصدار نفس الصوت وأنت تدخل المطبخ وتتساءل: هل هذا مجرد تقدم في العمر؟ هل ستستمر الأمور على هذا النحو في المستقبل؟ أريد أن أكون واضحاً جداً معك. هذا يتجاوز العمر. جسدك يتواصل معك. علاوة على ذلك، فإن غالبية النساء فوق 60 يدركن الصوت ولكن ليس الرسالة. تحياتي من Evergreen Health، طريقك اليومي إلى صحة أفضل. الملايين من النساء الذكيات والنشيطات والحيويات مثلك يتم تسويق الشرابات والبخاخات والأقراص والأدوية لهن التي تخفف السعال فقط. ولهذا السبب أنا هنا اليوم. ومع ذلك يجب ألا تتساءل أبداً لماذا ينتج جسمك المخاط يومياً. في الواقع تعتمد صناعة بمليارات الدولارات على هذا البلغم اليومي. إبقاؤك تسعل أقل تكلفة من مساعدتك على التوقف، حتى أن بعض الشركات تدفع للمؤثرين للترويج لبخاخات الحلق المعجزة بدلاً من شرح الفيزياء الأساسية التي سنناقشها. دعنا نتفق. إذا منحتني بضع دقائق من وقتك، سأخبرك بالأسباب 8 الرئيسية والأكثر شيوعاً والأكثر تجاهلاً التي تجعل النساء فوق 60 ينتجن المخاط يومياً. سأخبرك أيضاً بما يمكنك فعله الليلة لتحسين نومك وتناول عشاء أكثر هدوءاً وصباحات أكثر هدوءاً. قبل أن نبدأ، يرجى إخباري في التعليقات ما هو عمرك ومن أين تشاهد. هذه تبدو لي كملاحظات حالة. أساس قناتنا هو قصصك. حسناً، لنبدأ بالرقم 8. يمكنني أن أؤكد لك أنه على الرغم من كونه الأكثر خطورة، فإن الرقم 1 هو الذي لا يتم اختبار أي شخص تقريباً من أجله. 8. مرض الارتجاع الحمضي الصامت الليلي GERD. يعتقد عادة أن الارتجاع هو حرق في الصدر. هذا ليس كيف يبدو في السيدات فوق 60. قد لا تشعر بأي حرق عندما يهيج الحمض الحنجرة ويتسلل بينما تكون مستلقياً ويصل إلى مؤخرة حلقك. كيف يتفاعل جسمك؟ حافظ على مجرى الهواء آمناً، وهكذا يترسب مخاط لزج. ثم تسعل عندما تستيقظ. إيلين 72 عاماً اعتقدت أنه سعال سيدة عجوز. تخيل هذا: حمض في الليل، تهيج، مخاط في الصباح. كان الأمر مجرد الاستلقاء والقهوة في الليل والعشاء المتأخر. تراجع تنظيف حلقها المبكر ب3 تعديلات: وجبة عشاء أصغر، وعدم تناول القهوة المتأخرة، ورفع رأس السرير قليلاً. كيفية المتابعة: في المساء تناول كميات أقل. إذا كنت حساساً للأطعمة الحارة أو الطماطم أو الحمضيات، فتجنبها قبل 3 ساعات من النوم. ارفع رأس السرير بمقدار 10 إلى 15 سنتيمتر. بدلاً من القهوة المتأخرة، اختر الشاي المهدئ مثل الزنجبيل أو البابونج. إذا كنت تنام جيداً وكان المخاط لديك أسوأ في الصباح، فقد يكون لديك ارتجاع صامت. 7 هو التنقيط الأنفي الخلفي من الحساسية المتأخرة.
حساسية 68 عاماً لم أصب بها قط. بالفعل، بعد سن 60 قد تبدأ الحساسية. تنام الحيوانات الأليفة على السرير وتعمل الأهداب ببطء أكبر، والأنسجة أرق، ويتراكم الغبار في غرفة النوم، وينزل المخاط الزائد إلى مؤخرة الحلق بدلاً من الخروج من الأنف. هذا هو التنقيط الأنفي الخلفي. لا تعطس، عيناك غير متهيجة. الجميع يجيب: هذا مجرد تقدم في العمر. ليس كذلك، إنه ارتداد أنفك. يعاني ما يقرب من 3 من كل 10 أشخاص فوق 60 من الحساسية المتأخرة، وفقاً لمجلة حساسية الرئيسية. يظهر العديد منهم بسعال وبلغم في الصباح بدلاً من أعراض الشباب. كيفية المتابعة: نظف الوسائد واستبدل أغطية الوسائد بشكل متكرر. قم بتشغيل فلتر هيبا في غرفة النوم. اشطف الأنف بمحلول ملحي دافئ في المساء. حاول التوقف عن تناول منتجات الألبان لمدة أسبوعين إذا وجدت أنها تزيد من كثافة المخاط. الكثير من النساء يجبرن أنفسهن على إثارة ضجة عن طريق تنظيف حلوقهن أثناء الإفطار. لست مطالبة بذلك. 6. الجفاف الصامت يؤدي إلى مخاط سميك ولزج. الناس يقلبون أعينهم عند هذا الأمر لأنه بسيط جدا ويحل 50% من سعالهم. تصبح إشارات العطش أقل وضوحا بعد سن 60. مدرات البول لضغط الدم وأدوية السكري وحتى مجرد شرب الشاي بدلا من الماء يمكن أن يتسبب في جفاف الجسم قليلا. يكون المخاط لديك أكثر سمكا عندما يكون جسمك جافا قليلا. لماذا؟ لأن غالبية المخاط ماء. أزل الماء للحصول على نفس البروتينات. أضف الماء للحصول على جل لزج. من الأصعب تحريك الجل اللزج، مما يؤدي إلى سعال أكثر حدة وممرات هوائية ملتهبة ومزيد من المخاط. هناك حلقة مفرغة. كيفية المتابعة: لا تشرب بسرعة. اشرب ببطء. كوب كبير واحد ليس جيدا مثل بضع رشفات في الساعة. قم بتضمين الأطعمة الغنية بالماء مثل الحساء والحمضيات والبطيخ والخيار. إذا كان القهوة القوية جدا والكحول يجففان فمك، قلل منهما. يمكن أن يساعد شرب شاي الأعشاب الدافئ في الليل على إزالة المخاط في صباح اليوم التالي. ضع في اعتبارك الجفاف أولاً. إذا كان المخاط لديك سميكاً، أبيض مصفر، وأسوأ في الأيام التي شربت فيها أقل. 5. الآثار الضارة لأدويتك الموصوفة الخاصة. غالباً ما يكون هذا هو العدو الخفي. رئتيك ليست مصدر المخاط، إنه ينشأ في صندوق حبوبك. تتراكم لدينا الأدوية لضغط الدم والقلب وسكر الدم والمزاج والمفاصل مع تقدمنا في العمر. مثبطات الإنزيم المحول للأنجيوتنسين هي فئة شائعة جدا من الأدوية التي يمكن أن تسبب سعالا مستمرا لدى ما يصل إلى 1 من كل 5 أشخاص. تتأثر النساء أكثر من الرجال. يزيد الدواء من مادة كيميائية تهيج مجرى الهواء وتنتج المخاط، وليس لأن رئتيك غير صحية. المشكلة هي تسعل، تحصل على شراب، يبقى الدواء الأصلي ويستمر السعال. 3 أدوية تخفيه، حبة واحدة تسببت فيه. كيفية المتابعة: افحص متى بدأ السعال. مباشرة بعد دواء جديد؟ بدأ هذا السعال بعد أن بدأت إكس. هل هناك بديل؟
اسأل طبيبك. لا تتوقف عن تناول دواء لضغط الدم أو القلب بنفسك. استخدم الشاي المهدئ، وحافظ على رطوبة جسمك، وابتعد عن الروائح القوية أو البخاخات التي قد تزيد من الدغدغة أثناء الانتظار. هذا أحد الأسباب النادرة التي يمكن القضاء عليها تماماً بتغيير بسيط في الوصفة الطبية. 4. التدخين أو إصابة الرئة التي لم تلتئم تماماً. أولاً وقبل كل شيء، بالنسبة لأولئك الذين أقلعوا عن التدخين قبل 15 أو 20 أو 30 عاماً، ربما أنقذ ذلك حياتكم. ومع ذلك من المحتمل أن الأهداب، وهي فرش مجهرية داخل مجاري الهواء، لم تتعافى تماماً. يستجيب الجسم للأهداب البطيئة بقوله: حسناً، سأسعل المزيد من المخاط وأتخلص منه. تستيقظ، تبصق، تسعل، إلى آخره، يومياً. ليس لأنك تستمر في التدخين، بسبب الندوب التي سببتها الإصابة السابقة. الخبر السار هو أنه حتى لو بقيت الندوب، يمكن أن تتحسن الوظيفة. كيفية المتابعة: لترقيق الإفرازات، رطب الجسم. نظف مجرى الهواء بلطف عن طريق أخذ نفس عميق وبطيء والزفير من خلال الشفاه المضمومة. لزيادة تدفق الهواء، قم بالمشي يومياً. ابتعد عن جميع المهيجات الجديدة مثل البخور وبخاخات التنظيف والتدخين السلبي. قد لا تتخلص من المخاط، ولكن بدلاً من جعله ثقيلاً ولزجاً ويومياً، يمكنك جعله خفيفاً وسهلاً ونادراً. الثالث هو تباطؤ المناعة المرتبط بالعمر أو شيخوخة المناعة. يتباطأ الجهاز المناعي قليلاً حوالي سن 60. هذا لا يعني أنه عديم الفائدة، إنه يشير إلى أن إخبار الغاز بالخروج يستغرق وقتاً أطول. لذلك يمكن أن يستمر التهاب الحلق البسيط الذي يتخلص منه شخص يبلغ من العمر 25 عاماً في يوم واحد، في شخص يبلغ من العمر 70 عاماً لمدة 5-7 أيام. بينما يبقى المخاط. لا يتوقف مصنع المخاط تماماً عندما تجمعه مع الالتهاب المرتبط بالشيخوخة، وهو التهاب منخفض ومستمر يحدث مع التقدم في العمر. كيفية المتابعة: تناول الأطعمة الغنية بمضادات الأكسدة مثل الحمضيات والتوت والخضروات الورقية والبصل والفول والعدس وبذور اليقطين، الزنك. احصل على قسط كاف من النوم، لأن الجهاز المناعي يصلح نفسه في الليل. تحرك يومياً لتعزيز دوران الخلايا المناعية. إذا كنت تستطيع تحمل منتجات الألبان، ادعم أمعاءك بالكفير أو الزبادي، لأن الأمعاء تتواصل مع الرئتين. إذا تصاعد كل نزلة برد بسيطة إلى 3 أسابيع من تنظيف حلقك، فإن جهازك المناعي يطلب المساعدة. الثاني هو التهاب الشعب الهوائية المزمن، الانسداد الرئوي المزمن. لقد وصلنا الآن إلى مرحلة يجب عدم تجاهل هذا. سعال منتج للمخاط في معظم الأيام لمدة 3 أشهر، والذي يحدث عاماً بعد عام يشير إلى التهاب الشعاب الهوائية المزمن، والذي غالباً ما يصنف تحت الانسداد الرئوي المزمن. إذا لم تكن تعاني من الصفير فلا يهم، حتى لو كنت فقط تسعل في الصباح فلا يهم. أنابيبي متورمة وأهدابي متعبة، وأنا أحافظ على المخاط كخط دفاع أخير لي. هذا ما تقوله رئتيك. لا يمكن التراجع عن جميع التغييرات، ومع ذلك يمكنك بالتأكيد إبطاؤها. كيفية المتابعة: لا تصف نفسك، بدلاً من ذلك احصل على تشخيص من طبيبك.
ابتعد عن الغبار والدخان والروائح القوية. تعلم طرق التنفس الحجاب الحاجز والشفاه المضمومة. تناول الأطعمة المضادة للالتهابات مثل أوميغا 3 والخضروات الداكنة والزنجبيل والكركم. إذا كان إعادة التأهيل الرئوي متاحاً في مكان إقامتك فاشترك فيه، فهو يساعد النساء حقاً على استعادة ثقتهن بأنفسهن. كلما تم تحديد التهاب الشعاب الهوائية المزمن مبكراً زادت الاستقلالية التي تحافظ عليها. 1. مرض الرئة الصامت أو انقطاع التنفس أثناء النوم غير المشخص. لا يتوقع أحد تقريبا هذا الأمر، خاصة بين النساء، لكنني لست شخيرا عاليا. يؤثر نوع صامت من انقطاع التنفس أثناء النوم على العديد من النساء فوق 60. يضيق مجرى الهواء في الليل ويتوقف التنفس، ويصاب الجسم بالذعر قليلا، ويلتهب مجرى الهواء، ويزداد المخاط للدفاع. بالإضافة إلى ذلك قد تعاني من شهور أو حتى سنوات من المخاط الصباحي بسبب عدوى رئوية خفيفة لم تختف تماما، شيء ينسبه الجميع إلى التقدم في العمر. لماذا هذا مهم جدا؟ لأن العدوى غير المعالجة وانقطاع التنفس أثناء النوم لا تنتج المخاط فقط، إنها تزيد من فرصة دخول المستشفى وزيادة ضغط الدم ومشاكل القلب. ما يقرب من 3 من كل 10 نساء فوق 65 عاماً شاركن في دراسة كبيرة حول الحالة لم يكن يدركن أنهن يعانين من انقطاع التنفس أثناء النوم. أبلغ العديد منهن عن ذلك على أنه أسهل مع مخاط كل صباح بدلاً من أنا نعسان. كيفية المتابعة: اطلب دراسة للنوم إذا كان المخاط لديك في أسوأ حالاته في الصباح وتستيقظ مرهقاً وتستيقظ أحياناً وأنت تلهث. لاستبعاد العدوى قم بإجراء فحص للصدر، أشعة سينية أو مسح ضوئي. إذا كنت تعاني من احتقان أو طاقة منخفضة أو ربما حمى خفيفة أو فقدان الوزن، نم ورأسك مرفوع قليلاً. اشرب الكثير من الماء وتناول الطعام جيداً، لأن هذه الأشياء تساعد جسمك على محاربة الأمراض. إنه الذي يمكن أن يسبب ضرراً صامتاً إذا قلنا إنه مجرد تقدم في العمر، ولهذا السبب وضعته في المرتبة الأولى. ما هي الصورة الكبيرة إذن؟ المخاط لديك ليس عشوائياً، إنه نظام الإنذار في جسمك. إنه يقول: في الليل يعود طعامك إلى الأعلى، أنفك ينزف للخلف، أنت جاف جدا، أجد دواءك مزعجا، رئتاك تزيلان الضرر القديم، لديك جهاز مناعي أبطأ، لديك مجاري هوائية متضخمة بشكل مزمن، لديك صعوبة في التنفس في الليل. ستحتاج إلى كمية أقل من الشراب بعد إصلاح المحرك. قلل من كمية البخاخ، تقليل الإحراج أثناء الإفطار، والمزيد من الراحة. هذه هي خطة عملك المكونة من 5 خطوات. أبذل جهداً واعياً لترطيب جسمك غداً عن طريق وضع زجاجة وإنهائها بحلول الساعة 3 مساءً بدلاً من قبل النوم مباشرة. 2. احصل على 7 ليال من النوم عالي الجودة. لتقييم مجرى الهواء والارتجاع استخدم وسادة إسفينية أو وسادة أو 2. 3. إذا كنت تشك في التنقيط الأنفي الخلفي اشطف أنفك في الليل. 4. راجع أدويتك مع طبيبك إذا تسببت وصفة طبية جديدة في السعال. 5. لمساعدتي في بناء الفيديو التالي حول حياتك بدلاً مما تروج له الصناعة، يرجى ترك تعليق يتضمن عمرك وبلدك والمحفز الرئيسي للمخاط لديك.
هذا فيديو تعليمي. إنه لا يحل محل طبيبك، خاصة إذا كنت تعاني من حمى أو ألم في الصدر، أو ضيق في التنفس، أو دم في المخاط، أو فقدان الوزن. تتطلب هذه الحالات رعاية طبية وليس علاجات عشبية. إذا كان هذا مفيداً، فيرجى مشاركته مع والدتك أو أختك أو جارتك التي تقول دائماً: إنه مجرد تقدم في العمر. التقدم في العمر أمر لا مفر منه. التدهور ليس كذلك. لا يزال لديك قوة في رئتيك ومجاري الهواء. ابدأ هذا المساء.